متابعي اليوم السابع، أسعد الله أوقاتكم في كل مكان. نحييكم من محمية نبق بجنوب سيناء، ومشاهد حصرية لغابات أشجار المانغروف بالمحمية التي تعد أحد أهم المقاصد السياحية في هذه المحمية التي أعلنت محمية طبيعية في عام 1992، وتقع ما بين شرم الشيخ ودهب ووادي عدوى في جنوب سيناء. كما نشاهد متابعينا، هذه هي من على بعد أشجار المانغروف، وبيئة طبيعية متكاملة للمحمية. في البداية هذه منصات مشاهدة تم إنشاءها في المكان لاستقبال الزوار. متابعي اليوم السابع، هذه هي مشاهد من غابات أشجار المانغروف في جنوب سيناء، وتحديدا الواقعة بمحمية نبق على ساحل البحر الأحمر بجنوب سيناء، على بعد 35 كيلومتر شمال مدينة شرم الشيخ. هذه هي أشجار المانغروف، نقترب منها قليلا، وكما نشاهد هذه ممرات تصل إلى هذه الغابات الشجرية التي تنمو على مياه البحر كما نشاهدها من على بعد، في مجموعات شجرية. طول كل شجرة منها تقريبا 5 أمتار. إذن متابعي اليوم السابع، هذه هي مشاهد لأشجار المانغروف على ساحل البحر الأحمر بجنوب سيناء في منطقة محمية نبق. هذه الأشجار متابعي اليوم السابع، أشجار المانغروف في محمية نبق، تعيش كما نشاهدها وتنمو على مياه البحر على السواحل في نظام بيئي متكامل. كما نشاهد هذه هي أشجار المانغروف، والتي تعد موطن لكثير من الطيور وأيضا الأسماك في قاع البحر. إذن متابعينا، هذه هي أشجار المانغروف، والتي تعد امتداد لمناطق أخرى في مصر تنمو فيها على ساحل البحر الأحمر، بينها محمية رأس محمد في جنوب سيناء ومناطق أخرى في محافظة البحر الأحمر. وتشير الإحصائيات الرسمية أن أشجار المانغروف حاليا في مصر تصل مساحتها لنحو 5000 متر مربع، وهي من أصل 14 نوعا من أشجار المانغروف في العالم. هذه الأشجار التي نشاهدها أشجار المانغروف، يقول السكان المحليون هنا أنها تعتبر ملاذ وموطن لكثير من الطيور المهاجرة، فضلا عن الأسماك التي تتغذى على جذورها ومكوناتها. كما نشاهد عن قرب، هذه هي إحدى أشجار المانغروف. إذن متابعينا، هذه هي الأشجار وهذه أوراق الأشجار، وهذه المشاهد هي لجذور في طور النمو لأشجار جديدة، كما نشاهدها على الماء تنمو، تتغذى على مياه البحر المالحة، تستخلص المياه العذبة وتلفظ ملوحة البحر على هذه الأوراق التي تبدو عليها آثار الملوحة البيضاء. مشاهد جميلة جدا لهذه الغابات الشجرية حول مياه البحر كما نشاهدها، تجمع بين الساحل والمياه البحر، وتعد موطن طبيعي لكثير من
الكائنات الحية، بينها الطيور المهاجرة والطيور المستوطنة في هذا المكان. إذا متابعينا، هذه هي أشجار المانغروف، إحدى أهم الواجهات السياحية في محمية نبق بجنوب سيناء. هذه المشاهد تستأثر على اهتمام كثير من السائحين وزوار المكان الذين يحضرون ويقومون بجولات في المكان الجميل والتقاط الصور والاحتفاظ بمشاهد تجمع بين البحر والطبيعة والخضرة في لوحة بديعة من نوعها هنا في جنوب سيناء، وتحديدا على شاطئ البحر الأحمر على بعد 35 كيلومتر من مدينة شرم الشيخ. هذه هي المشاهد البديعة، مشاهد أشجار المانغروف، نقدمها لكم متابعي اليوم السابع، لقطات حصرية ننفرد بها من هنا. هي بيئة متكاملة تنمو فيها الأشجار، ما نشاهده هي الجذور والبيئة أو القاع الملحي للمكان، ومنه تنبت أشجار المانغروف في تكامل بيئي فريد من نوعه. وهذه هي ممرات خصصتها إدارة المحمية للمشاهدين ومتابعي المحمية ممن يصلون للمكان من الزوار، ممرات آمنة للوصول للمكان، ومن الخلف نشاهد مظلات للجلوس تحتها والمشاهدة في أجواء طبيعية وفي تناغم يجمع بين البيئة بكل مكوناتها هنا في محمية نبق. ومن هنا لكم خالص تحياتي، محمد حسين لتلفزيون اليوم السابع.